جاهزة لحتى استقبل المعازيم. so لبست طوق الالماس اللي هداني يا رامي بالعرس. حاسة هذا الطوق ما اخذ حقه، ما اخذ، الكل ركز على الخاتم وما حدا ركز بال set اللي اجتني. شوفوا مو معقول قد ايه حلو. وفي هون بالنص pearl، لانه انا بحب ال pearl cut. so في هيك كله متمحور حوالين ال pearl. okay so لبست شيء ابيض لانه انا عروس. خليني افرجيكم ال look. شعري so شعري عم بجنني والله العظيم، ما عم بعرف شو اعمل فيه، بس I think هيك تمام هيك. so منيح اني عامله tan. What's that? Oh my god. Wait. Wait، هذا كنت رح البسه بس طلع كبير. okay wait. تارا! so هذا هو ال look. خبروني شو رايكم. خليني اعمل هيك مشان اوقف على اسمه. جوي جو البنت العروس، جو البنت.